شي حويجه اخاي توفيق؟ ها؟ خصك شي حاجة اخاي؟ هاد الساعة كيدير معنا الخشونه. ها؟